وعندما نقرأ تاريخ مراجعنا الأعلام ما وجدنا مرجعية صامتة. هذا التصنيف تصنيف ظالم للمرجعية، ما عندنا مرجعية صامتة. ما وجدنا مرجعية صامتة، ولا وجدنا مرجعية نائمة، ولا وجدنا مرجعية متخلفة. وجدنا مراجعنا الذين اختارتهم الحوزة العلمية لتحمل هذه الأمانة أكفاء في الناحية العلمية، مظاهر للتقوى والورع، حكماء في وضع الأمور في مواضعها واختيار المواقف بحسب ظروفها. سيدنا الخوئي قدس سره الذي اتهم بالرجعية والتخلف والصمت وأنه مرجعية صامتة وليست ناطقة، عندما تهيأ الشعب العراقي في الانتفاضة الشعبانية تحمل المسؤولية وقام بالأمانة وباشر الأمور، وصار بيته هو محل التدريب والأسلحة والأخذ والرد، وضع الأمر في موضعه. وهكذا علماؤنا الأبرار، السيد الشهيد السيد محمد باقر الصاد، السيد عبد الأعلى السبزواري قدس سره، وهكذا علماؤنا الأبرار. الميرزا محمد تقي الشيرازي قائد ثورة 20 في العراق خطط للثورة وأعلن الثورة في الظرف المناسب لها. قبل الميرزا طبعا أكو ناس قالوا قوموا ثوروا، سو كان ساكت إلى أن جاء الظرف المناسب. هو المرجع، طبعا مو المرجع ما يستشير. أكو ناس فكر أنه المرجع ما يستشير، لا، هذا اشتباه. مراجعنا كلهم يستشيرون أهل العقل، أهل الحصافة، أهل الفهم. السيد الثاني عنده مستشارين يرجع إليهم، يستشيرهم، يستنير بآرائهم. المرجع مو دكتاتور، مو مستبد برأيه. جميع مراجعنا يمشون على طريق الاستشارة وأخذ الرأي من أهل الرأي. زين، ميرزا الشيرازي قبل ما هو يعلن الثورة كثير ناس أعلن الثورة، كل واحد كيفه، بس ما استجاب الشعب لهم. هو لأنه زعيم محنك حكيم، عندما رأى الظرف المناسب لإعلان الثورة أعلنها، فقام العراق معه في ذلك الظرف العصيب.